السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم مزيانه صحتكم مزيانه. كنتمنى كاع الناس يكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. دونك بلا ما نطول عليكم، اليوم جيت لكم بواحد الوصفه اللي هي عباره عن ساندويتش اللي هو نقدروا نقولوا كيشبه بالبرجر، وهو بخبيز ديال الزرع اولا حتى الخبز العادي. دونك هذا عباره عن ساندويتش بمكونات بسيطه جدا واللي متواجده في جميع البيوت، وهذه الاكله كتوجد في دقائق قليله، يعني في اخر لحظه تقدري تنوضي وتوجدي هذا لو ساندويتش هذا. بالنسبه للدراري الصغار اللي عزيز عليهم ديك الماكله ديال الزنقه، او ميم طون كان ايفيتيو نعطيوهم ماكله الزنقه بزاف. دونك دابا غادي ندوزو للمكونات. الوغ المكونات اللي غادي نحتاجو بسيطه جدا. دونك غادي نحتاجو بصيله اللي غتكون متوسطه، غادي نقطعوها طويله دي ترونش طوال. غنحتاجو الفرomage صفر. دونك فرomage تقدروا تستعملوا الفرomage العادي يعني موتزاريلا ولا فرomage اللي كديروا به لو ساندويتش ميم دوك لي ترونش، وتقدروا تاخذوا بحال دابا اللي عندكم فرomage عادي كتكونجوليوه، ومن بعد فاش كتبغيو ديروا لو ساندويتش كتجبدوها وكتحكوها بحال مثلا لافاش كيري ولا كيري ولا كتكونجوليوها ابري كتجبدوها كتحكوها بالحكاكه. دونك كتعطيكم على شكل الفرomage مقطع طريفات صغار وكديروها في لو ساندويتش. ومع السخونيه ديال لو ساندويتش راه كيجي لذيذ. كنحتاجو ايضا كفيته، انا هنا دايره كفيته ديال لادند. غادي نحتاجو الزيتون مقطع. دونك غادي نحتاجو الكيتشوب، موطارد ومايونيز. دونك دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير ديال هاد لو ساندويتش. الوغ اول حاجه غادي نديروها، غادي ناخذوا مقيله غادي نديرو فيها غير قطره ديال الزيت، ما غاديش نكثروا بزاف، و غادي نحطوا البصله ديالنا تشحر على نار مهيله، لحقاش الا جهدنا البوطه تقدر تحرق. دونك غادي نشحروها على نار مهيله، وغادي نديرو معاها قبيصه ديال الملحه بيان سور باش ما تجيش باسله، وغادي نديرو معاها قبيصه ديال البزار. كنعرفوا ان البزار فاش كتكون كتشحر البصله مع البزار كيعطي واحد لوغو اللي هو زوين بزاف. وغادي نديرو الموطارد باش تطلق واحد لوغو زوين. كنعرفوا ان الموطارد في لاباز مصنوعه بالثومه فيها واحد لوغو. دونك كنشحروا البصله ديالنا مع الملحه ومع البزار ومع الموطارد، تنبقاو نحركوها حتى كتحمر، وانتم غادي تشوفوا معايا فوالا. دونك كتولي محمره وما كنخليوهاش حتى كتلوى بزاف. دونك اون فوا كتحمر كنحيدوها. الوغ ليطاب لي مور هادي كناخذوا الكفيته ديالنا. الوغ كنديروها، تقدروا الكفته اللي كتشريو فاش تبغيو ديروا لي ساندويتش تقدروا تزيدوا معاها شويه د القرفه، راه كتبنن الطياب، وراه كيستعملوها اغلبيه ديال لي سناك ولا اللي كيصوبوا لي ساندويتش برا، تيديروا القرفه في الماكله كتعطي واحد لوغو زوين. راه ما كتبقاش باينه كاع قرفه، مي داك لو ميلونج كيعطي واحد لوغو زوين. دونك غنشحروا الكفته ديالنا، غنديرها على شكل كريسات وغادي نحطها تحمر في نفس المقله. ما غنزيدش الزيت، ديك البصله اللي حيدت ديك المقله كتبقى مدهونه بالزيت. دونك غنحط الكفته غادي تحمر ما باش ما يجيش داك لو ساندويتش مزيت، كيجي ناشف باش كيكون صحي اكثر. الوغ غادي نحط الكويرات ولا الخبيزات ديال الكفته يتشحروا، وغادي نبقى نقابلهم في المقله باش ما يتحرقوش. غنبقى اشاك فوا نقلبهم حتى يتحمروا نتوما كما كتشوفوا معايا. دونك غادي كما غتشوفوا في لا فيديو يبقاو يتحمروا بشويه بشويه، نعاود نقلبهم حتى يطيبوا، تنحس بهم دخلهم الطياب او ميم طون تحمروا مزيان. دونك من بعد ما تحمروا ليا الخبيزات ديال الكفته غادي نحيدهم من المقله، وغادي نحطهم في شي طبسيل غير يبرد، ماشي يبردوا بزاف ما غير تحيد منهم ديك السخونيه بزاف، وغنخليهم. وغادي من بعد ناخذ الخبيزه اللي عندي اون اتوندون زعما يبردوا شويه، ناخذ ديك الخبيزه اللي عندي غنديرها في مقله باش تقريه واحد شي شويه. دونك باش تشد واحد بحال كتحمر شويه بحال كتقرمل شويه، كتولي بحال داك لي ساندويتش ديال الزنقه. دونك غير شويه ماشي بزاف باش ما تقصحليش الخبزه. كنديرها في المقيله كتقريه وكنحلها. وابري غادي ناخذ دوك لي ترونش ديال الكفته اللي غادي بيان سور نكون حليتهم، غادي نقسمها على جوج، وغادي باش ما تجينيش الخبزه عامره بزاف وما تجيش في الشده صافي. وابري غادي نجي نشد ديك الخبزه وغادي ناخذ لي صوص. اول حاجه غادي ندير لا صوص مايونيز، فوقها
كيتشوب، فوقها موطارد. يعني غنحط لي صوص بثلاثه فوق الجهه اللي غنست فيها المكونات ديال الساندويتش ديالي. غادي نحط دوك لي صوص بثلاثه وغادي نشد الموس وغنقوم او ميم طون غنقاد داك لي صوص في الخبز وغادي نميلونجيهم. يعني او ميم طون كنقادهم وكنميلونجي وكيعطيو واحد لوغو خطير البنات، تيقوني راه لوغو واعر كيجي بحال كومونديتي شي حاجه من الزنقه. دونك من بعد ما غادي نطلق لي صوص في الخبز غادي ناخذ دوك لي طرونش ديال الكفته وغادي نستفهم ديريكتومون مور لي صوص. الوغ من بعد ما كنستفوا الكفته كنجيبوا الزيتون كنحطوهم للفوق، نقطع دوائر. كنجيبوا بصيله، يمكن لكم تزيدوا اللي عنده شي حاجه يمكن له يزيدها، بحال اللي كيبغي الزيتون كحل شي حاجه. راه لي ساندويتش راكم عارفين انا هنا كنعطيكم كندير الوصفه بدوك المكونات اللي كانوا عندي واللي كنظن ان اي سيده يكونوا متوفرين عندها في الدار وتقدر تصايب بهم عشيوه خفيفه زوينه مع ان جو ولا شي حاجه اللي فريمون كتشبع وكتجي لذيذه بزاف. دونك قلنا كنديروا كفيته فوقها الزيتون، فوقها دوك الشريحات ديال البصل، فوقها الفرomاج وفوقها كاشير وتقدروا تزيدوا اي حاجه. وكنعاود نزيد واحد شويه د لي صوص من الفوق باش ما يجيش الساندويتش ديالي ناشف بزاف. كما كتلاحظوا انا ما درتش ليدام، دونك حتى الكفته راه شفتوا غير المقله كانت بحال مدهونه غير باش يتحمر صافي. دونك ابري كنسد الخبيزه ديالي وكنورك عليها باش كيتبريصا داكشي مزيان صافي، وكناكل الساندويتش ديالي وكنقول لكم بالصحه والراحه. دونك فريمون جربوا هذا لو ساندويتش راه هو زوين بزاف بزاف ولذيذ بزاف بزاف، سورتو اللي عندها الوليدات كتعجبهم ماكله الزنقه تقدروا ديروه حتى غديوه بالنسبه للوليدات اللي كيمشيو للمدرسه توت لا جورني وكيحتاجوا الغدا ديالهم. تقدروا ديروا لهم ان ساندويتش صحي ولذيذ بزاف بزاف. الوغ كنتمنى هاد الوصفه تكون عجباتكم وكنتمنى تجيكم سهله وكنتمنى تجربوها وتردوا عليا واش عجباتكم ولا لا في لي كومونتير. ما تنساوش تدعموني بلي لايك بلي جيم على لا فيديو. ما تنساوش اللي اول مره كتشوف هاد لا فيديو دير سبسكرايب وتتابع لاشين ديالي وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد، لحقاش انا عارفه راسي تعطلت شحال هادي ما حطيت اون فيديو. مي دابا غادي نبدا نشارك معكم اي حاجه اي وصفه كنديرها. دونك ما تنساوش ديروا ابوني وغادي يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. دونك كنتمنى كلشي يكون نال الاعجاب ديالكم وكنقول لكم تهلاو في راسكم، كنبغيكم بزاف بزاف وان شاء الله حتى اون فيديو قادمه بفكره جديده. شكرا.